السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم فيديونا راح اراويكم بيه مشتريات رمضان، وكل عام وانتم بخير ورمضان كريم عليكم حبايبي. وهسه اراويكم المواد اللي اشتريتها. اول شي اشتريت هذا زيت الزيتون. طبعا احنا ناكل اكل صحي، وهذا نستخدمه مرات نطبخ بيه تمن بزيت الزيتون. هذا يمكن ب17,500، ب17.5. طبعا مو كل الأسعار حافظتها، والورقة مالت المواد ضاعت من عندي. وهاي هذا ب17.5، بس أتذكره يعني سعره. حبايبي هذا ورق الغار مكتوب سعره عليه، هذا ب1000. ورق غار كلش هواي. هذا نو بصرة، كيس الواحد ب1500. طبعا احنا هواي نستخدم يعني عصير نو بصرة، ومرات نستخدمها هم للطبخ يعني تشريب. هاي جبنا 4 على 1500، صار يمكن ب6000. هم مسوينها هيك اكياسة بالمجمع، واذا نعوز بعدها بنجيب. هاي صارن 4 ذني ب6000. جبنا هاي المعكرونة، هاي نوعيتها كلش طيبة، جبنا 2. هاي مرات نسويها بالسحور، نسوي لازانيا أو طبعا ما أعرف سعرها والله. هنا هاي جبنا شعرية باكستانية هم 2، نسوي من عندها حلا، وإذا نحتاجها بنجيب. هاي بزالي، هاي أول مرة أشوف وحدة هاي ب1500 كيلو يمكن. طبعا وحدة بالمجمع قالت اخذوا من عندها زينة، إذا تنقعوها وتسلقوها تصير كلش طيبة، وهواية كميتها، ورخيصة ب1500. وجبنا هذا الملح، ملح الأسرة، هم هواية كبير هذا الكيس. وجبنا هذا الحليب، هذا كيسين حليب، الواحد على 1500، 2 جبنا 3000. جبنا هاي الطرشانة، هاي ب3.5. هاي الطرشانة كلش حلوة ونظيفة زينة، وهاي بيها العالوشية همينة، موزنيها ومخلين العالوشية وياها يعني كاملة، هسه نقدر نطبخها. هاي ب3.5، بس نظافتها أحسن من الطرشانة اللي بالسوق، تصير كلها حصو ورمل. هاي نظيفة كلش حلوة. جبنا هذا الحمص، حمص عادلها من النقعة والسلقة يسوي للتشريب، هذا ب3.5. طبعا راح نحضره، نسوي من عنده مثلا، نخلي هذا للتشريب، وعندنا هذا المجروش اللي طول وياه بالحصى نسويه للحمص بطحينة. وجبت هذا حبايبي نشا ب1500، كلش هواي كميته، هذا كافي علينا رمضان. وجبت هذا كاستر هم ب1500، لا ب1500، كلش هواية كفينا هذا كلش زين. حبايبي سمسم نسيسه ونخليه على التمر، نسوي بيه حلاوة تمر. جبت هذا الشاي، شاي أحمد. طبعا عندنا شاي احنا من هذا الوزن، وراح نخلط وياه هذا شاي العطور، هم كلش طيب اذا ينخلط ويا شاي الوزن، راح نخلط وياه عندنا الشاي، احنا مشترين يعني عندنا هواي. وجبت هاي البهارات، بهارات تشريب لحم، هم نحتاجها برمضان، احنا مشترينها من بهارات وزن. وراح نسوي بالقناة همينة 7 بهار، يعني متعودة أنا أسوي. وهاي فلفلية، لأن مرات نسوي مرقة سبيناغ. ب2500. نحتاج هالمرقة سبيناخ. هذا حمص ثاني جبنه، يعني الكيسين. وهذا حبايبي باربيكا ب1000، باربيكا باردة. هاي مثلا نحتاجها إذا دجاج، تتبل بيها الدجاج. هاي حبايبي تمر هند، نحتاجه مثلا للسمك، حشوة السمك. احنا نستخدمها بس للسمك، ما نستخدمها يعني عصير. هذا بدون نوى، كلش زين. واشترينا حبايبي هذا زيتون مشرح، هاي نسوي من عنده فطائر بيتزا مشرح. 2 جبت كافي. وهاي هذا دبس رمان، احنا مشترين بعد واحد وهذا ثاني، 2. نحتاجه مثلا شوي السمك نحط للدولمة، للسلطات. جبنا هذا لوز مشرح، هاي ربع ب3000. وإذا نحتاجه موجود يمنا المجمع نجيب. جبت هذا كيس الشعرية كلش كبير، همين يفيدنا رمضان مرات نسوي حلاوة شعرية، يفيدنا يوميا نسوي مثلا مطبقات نخلي شعرية، كلش كبير يكفينا رمضان وفوقه. نوعيته جوكر، قالوا خوش نوعية. وهاي حبايبي شو اسمه حشوة كوكتيل، بزالية وجزر وبوتيتة جاهزة، هم خدت 2 تفيدنا بالبرياني. وهاي سبيناخ، هاي كلش طيبة طبعا، يمكن سعرها لو ب1500 لو كلش طيبة، مجربينها هواي. وجبت هاي عجينة مال سمبوسة، طبعا كلش طيبة، عجينة بورك طبعا كلش طيبة، يعني أطيب عجينة جبناها. جبت 2. جبنا من هاي العجينة، عجينة سمبوسة، هم نفس النوعية، نفس الشركة مال هاي. جبت هاي عجينة طبعا سعرها 2000 دينار، بس كلش طيبة. هاي عجينة كاهي، هاي طبعا بها قطع يمكن 11، كلش طيبة، لا أقل 5 قطع، كلش طيبة. هاي الدهنية تخلينها على الصينية ودهنيها، وبعدين تخلين بيها تشويها وتسوي لها شيرة، كلش طيبة. خلينا نشوف شو نسوي بيها برمضان. وجبت هاي حبايبي عجينة بقلاوة، إن شاء الله نسويها وياكم. وجبت هذا البيض حبايبي، هذا العلبة هاي نص طبقة ب2500، جبت طبقتين ب5. طبعا بيضهم كبار وفريش. واشتريت هاي زينة رمضان، وهاي اكياس مال قرقيعان نخلي بيه حلويات للجهال، حلوة، ونزين البيت ان شاء الله. ولهنا حبايبي خلصنا الفيديو مال المشتريات، وكل عام وانتم بخير، ويا ربي رمضان خير عليكم ورزق وامان، وكل عام وانتم بخير حبايبي، وانا مشتاقة لكم كلش هواية، و bye bye.